لا حول ولا قوة الا بالله. هادشي بزاف، والله الا بزاف. ما بغيتش نقولها لكم، ولكن غتقولوا لي عاوتاني سكينة انت ما كتعامليش مزيان، لا انت خصك تعاود تبدلي، خاصك تبدلي سكينه، خاصك تبدلي عاوتاني التصرفات ديالك، خاصك تهضري زعما تهضري معاه بطريقة واحدة اخرى، لان بعض التعاليق صراحة لم افهمهم، صراحة ما فهمتش. دابا غير قولوا لي اخوتي، كيفاش واحد الانسان خلاك فوق الدص، خلاك بلا اكل، خلاك مع جوج البنات، خلاك بمصاريف، خلاك بزاف د الحوايج؟ واخا انا اللي اختاريت هذيك الوضعيه، ولكن واخا دابا هو راجع، ولكن لاش راجع؟ راجع كيطالب بانه يعيد مع بناتو فقط. ما راجعش كيقول لي بغيتك انتي ولا بغيت نرجع معاك انتي ولا، فقط كيقول لي بغيتي الفيزا، بغيت بناتي، صافي. هادشي اللي تيقول، ما تيقولش لك انا بغيتك انتي ولا شي حاجه. راه خير دليل على هاد الشيء اللي دار هاد النهار، خير دليل على هاد الشيء اللي دار هاد النهار اللي غنوريكم دابا شنو دار. والله الا بقى فيا الحال وبكيت بكيت بكيت، ربي اللي عالم. راه كانت كتهضر معايا صاحبتي في التليفون وشافت كل شيء على عينها، اقسم بالله كانت كتهضر معايا وشافت كل شيء على عينيها. وجابهم هنا وحلهم قدامي ولبسهم الروز، ورازل مازال ما جاتش، ولبس لراسو، بقى كيتسبب عليا هنايا، بقى كيدور عليا هنايا العرض الازياء، بدا تيتعوج عليا زعما انا راني شريت الحوايج د العيد وانتي لا. بقى فيا الحال، بقى فيا الحال. شوفوا السيد لاش كيخطط، جالس النهار وما طال في داك البيت كيقلب في التليفون اش غيدير ماش غيدير. ملي قلت ليه واش بغيتي بناتك خاصك تشري لهم حوايج العيد ودير لهم تفعل لهم، مشى دارها، ماشي ما دارهاش. ولكن المفاجاه، المهم بعدا بلاتي نهضروا على القفل. كلشي قال لي سكينة ما تسديش عليه القفل، غتجبدي الصداع لراسك. كلشي قال لي ما ديريهاش. ها القفل ها هو حطيناه لهيه، OK، ها هو لحتو لهيه، صافي. انا ما نسدش الباب. انا سمعت من كلامكم، زعما اللي دارني في خاطري هو انه قلتوا لي زعما انا ما تعاملتش مزيان. دابا هاد الشيء كامل ماشي كلشي، راه نقول لكم بعض التعاليق، بعض التعاليق. دابا هاد الشيء كامل زعما اللي انا عانيت وقاسيت، في الاخير سوف افتلح الذراعين. مرحبا والف مرحبا، اجي عيد معنا، مرحبا بك. العيد هذا، العواشر هذا، هي العواشر هادو، راه العواشر بداو من شعبان، ماشي عاد دابا. العواشر راه ديما كاينين، راه العواشر ديما كاينين. عيد المولد النبوي، ذكرى المولد النبوي ما دارهاش معنا. بزاف د الحوايج، يعني بزاف بزاف. يعني اش غنقول لكم، هادشي راه كاين من اللي فات العيد، ملي فات العيد، العيد الكبير دوزتو بوحدي، شريت الذبيحة لبناتي انا وما عيدش معانا وما شرى لهم والو. كنا في الايامات ديال الطلاق الى عقلتو، فهمتوا؟ يعني راه ما كايناش شي رده فعل بدون فعل، ما كايناش شي رده فعل. انا كنهضر بحرقه دابا، اقسم بالله كنهضر بحرقه. ما كاينش فعل بدون رده فعل، دائما كيكون رده الفعل. رده الفعل ديالي هي انني ما قادراش نهضر بالحنان، ما قادراش، ما قادراش. انا واحد الانسانة اللي حنينه بزاف، راكم شفتوا البارح عطيت التمرة لبنتي، قلت لها سيري ديالي، سيري دي ليه تمره، حيت داتها ليه في النوبة الاولى وما حلش. النوبة الثانية قلت لها عاوتاني هاكي سيري ديها ليه. وراه الا تفرج في الفيديو راه غيشوفني باللي عطيت لبنتي تمره وعطيتها ليه وحنيت فيه في الاخير. علاش؟ لان كنشوف وجه الله سبحانه وتعالى، ما كنشوفش شي فيه هوايا، كنشوف وجه الله، حيت ربي ما غاديش يبغي واحد الانسان كاين معايا في الدار صايم وما نعطيش زعما شي حاجة. البارح مشى جاب الماكلة من الجامع، يعني ما جابش الماكلة لينا حتى حنا معاه. والبارح مشى جاب الماكلة ديال طلب الماكلة من برا من المطعم. كيفاش بغيتوني نتصرف معاه؟ كيفاش؟ هاد بعض التعاليق، هاد بعض الناس بين قوسين، غير هاد شوية د الناس اللي قالوا لي سكينة حسني التصرف معاه، راه ما كتعرفيش تصرفي. فين عرف هو يتصرف معايا اللي داخل مدرم عليا من الباب، بلا سلام لا كلام لا حتى شي حاجه، لا كلمة طيبة لا حتى شي حاجه، باغيني باش انا نقبل به انه يعيد معايا؟ انا بغيت نعيد مع بناتي، تا نمشي ندي بناتي لعند امي ويجي يشوفهم. ياك بغا غير يعيد مع بناتو، انا ندي لبناتي لعند امو وغيشوفهم ويعيد معاهم. اما مادام هو باغي غير بناتو ماشي مشكل، احنا نديو ليه البنات حتى لعند امو ويشوفهم على الراس والعين، حيت انا اصلا حماتي قايله لي عيدي معايا، يعني ما كاين حتى شي مشكل، غندي ليها البنات ويجي هو يشوفهم تمايا. ولكن انا الحوايج مصوبهم، الحوايج د العيد مصوباهم ليا حماتي، مصوباهم ليا في ال gris. انا نقول لكم مصوباهم ليا في ال gris. وبغيت شوفوا، راني هضرت مع واحد المتتبعه وقلت لها وحق الله في الكاميرا، قلت لها شوف اختي انا ما شاريش الحوايج د العيد، ولكن بناتي عندهم حوايج د العيد، انا عندي واحد الجلابه قديمة مغربية بغيت نصبنها ونلبسها مع بناتي باش نوريكم. ربي اللي عالم بيا شحال بكيت قبل ما نحل هذه الكاميرا، ربي اللي عالم، اقسم بالله حتى بكيت. شوفوا دابا انا. قلت ربما هاد ال gris هذا غيجي مع هاد الليموني، فهمتوا؟ غادي يجي مع هاد الليموني. واش جا ولا ما جاش؟ تخلوها ليا في التعاليق، جا هاد ال gris مع هاد الليموني ولا لا؟ بناتي غيلبسوا بحال هاد اللون. قلت انا غادي نتشارك معاهم في اللون، حيت حنا مالفين في ماليزيا كنلبسوا الالوان بحال بحال، يعني نهار العيد كنلبسوا كلنا بحال بحال. هو كذلك كان كيلبس معنا بحال بحال وكيشري لنا الالوان بحال بحال. انا قلت غادي نتشارك مع، على قولة الله اكبر، كنت غنشارك مع بناتي بهاد اللوين. هاد اللوين كنت غادي ندخلو مع بناتي في حوايجهم فقط بهاد اللوين، وهاد اللوين هذا غير زعما نكسروا به وصافي. انا غادا دابا باش نصبن جلابتي، حتى كنتفاجئ بالسيد شاري الحوايج. انا نوريهم لكم، شاري الحوايج. ها شوفوا، هذه ديال روز وهذه ديالو هو وهذه ديال رازان. انا خارجه من القائمه، انا ما كايناش في الكحل، انا خارجه لبس اللي عجبني، لبس اي لون، ما كايناش معاهم. اذا السيد كيوضح ليا بلي هو جاي يعيد مع بناته فقط. مادام انسان جالس في داري كنخلصها، جالس ليا فوق فراشي هنايا، واخا داك واخا مينطه، فهمتوا؟ وما يديرش le geste انا ويشري ليا قويميجه كحلة بحال بحال بحال، غير زعما كنيه حسنه ما دارهاش. ماشي مشكل، ها انت شريتي الحوايج لبناتك، شكرا، الله يكبر بك، راك اب وتبارك الله وخلاص، اللي مخليهم على الدص وشاري ليهم هاد. المهم ما علينا. المهم دابا ما شوفوا، انا مستعدة لجميع التعاليق، ولكن اللي شافني غلطه في هذه صافي غادي انا غنتراجع، صافي انا غنتراجع. تصوروا انني نهار العيد غنخليه يلبس لبناتي الكحل، ياك، ويلبس معاهم هو الكحل، وانا نبقى نشوف فيهم كيفاش غادي تحسي. لا لا، بغيت نشوف بعض الناس زعما الشعور ديالهم كيفاش غيكون فقط. انا غير بغيت نعرف، ماشي كنبكي، ولكن غير حسيت بشوية ديال بلا صافي خليها الله. المهم ما علينا، ما بغيتش نبكي، اقسم بالله ما بغيت نبكي، ولكن غير حسيت بالحقره، حقرني. هو تيهضر مع بنته، راه كاع ما خرجش، راه ما كاين، ما غاديش يبغي يمشي حتى شي بلاصة. نعم بنتي، thank you. وسي مناضه، فهمتوا؟ يعني شي شوية صعيبة قاصحة. دابا نهار العيد غيتخاصم معايا باينة، غيقول لي انا بغيت نلبس لبناتي الكحل وانا ما عنديش الكحل. هاد الايام فاش جا، هاد يومين اللي جا، كنقول رزان رزان خصني نتصل بجدك نشوفها واش كملت لكم الحوايج. قلت لها انا راه ما غنلبسش بحالكم، غنلبس غير واحد الفولار بحالكم صافي، يعني انا ما عنديش. اللي كيسمع فيا كنقولها لرزان، ومع ذلك اش مشى دار؟ شوفوا باش تعرفوا السم، مشى شرا الحوايج ليه ولبناتو وانا لا. يعني هو عارف باللي كون بغينا نكونوا عائلة كون راه لبسني معاهم. واش فهمتوني دابا شنو بغيت نقول لكم؟ كون بغينا نكونوا عائلة كما كتقولوا لي السي راه يمكن باغي يتصالح، راه ما راضيش يقول لك باغي يتصالح. لو انه باغي يتصالح كون شرى ليا شي حاجة معاهم الخواتاتي، كون شرى ليا شي حاجة معاهم. ولكن انتم كتشوفوا شرى غير البنات واللي هوايا صافي صافي. دابا بناتو محتاجين غير دوك جوج قويميجات هما اللي خاصينهم في هذه الحياة كاملة كاع صافي. دابا هو راه دار اللازم، فهمتوا؟ دابا الفراش اللي دا وخلاهم بلا فراش. انا البارح دابا نقول لكم واحد القضية خصكم تعرفوها. البارح ماشي كنت راه ما سمعتونيش فاش قلت لرزان فين هي الزربيه، علاش بنتي ما حطيتيش الزربيه ديال الماكلة هذيك الليمونيه؟ قلت لها رزان علاش ما حطيتيش الزربيه؟ قالت لي ماما راه يلاه ودون وصافي. قالت لي جيت ما لقيتش الزربيه وما درتهاش. هو براسو ما فرشهاش، فهمتوا؟ اما انا ماشي حيدت لهم الزربيه ولا شي حاجة، انا حيدت غير الزرابي سيقت، فهمتوا؟ باش ما يجلس بقى جالس عليا فيهم تمايا ويوسخهم ليا. انا فقط حيدتهم حتى نسيق وغنرجع ان شاء الله لداري. اكيد ما غاديش نجلس انا في الدص. انا علاش انا جايبه دوك الزربيات؟ وعلاش الناس عطاو ليا دوك الناس باش ناخذ الزربيات؟ على قبل باش نفرشهم. انا فقط ملي دخلت من الباب قلت لرزان فينا هي carpet، قلت لها why don't put carpet. راه غير ما سمعتونيش، ما فهمتوهاش، راه ما فهمتوهاش، ما ترجمتهاش. اما راه قلت لها رزان فينا هي الزربيه. انا مستحيل نحيد الزربيه لشي واحد ولا نحيد الفراش لشي واحد كيف ما كيدير هوايا. هانتوما كتشوفوا كلشي بعينيكم، كيدور ليا هنايا قدامي عادي جدا بحال ما كاين والو. شاري الحوايج البنات وانا لا، انا غنمشي نصبر غير جلابيتي. انا نوريكم واحد اللبسه، شوفوا هذه. واخا، هذه لبستها العام اللي فات، شفتوها زوينه. هو اللي شراها ليا، فهمتوا؟ هو اللي شراها ليا، شرا لي هذه اللبسه العام اللي فات، كتجي زوينه. وحتى الحجاب اللي كنت دايرة معاها، كنت دايرة معاه هذا الحجاب، فهمتوا؟ كنت دايرة معاه هذا الحجاب هذا، كتشوفوه هانتوما الصايه ديالها. شفتوا؟ هذه راه قميجه وهذه صايه ديالها. ولكن المشكل اللي عندي دابا انا هو غلاضيت، ولات كتجيني مزيره من الصدر. دابا انا ملي نرجع ان شاء الله من مصبانه غنلبسها معاكم وغندير عليها الفولار فوق الصدر هكذايا، وجاوبوني واش تليق انني نلبسها ولا لا. Okay. عرفتوا حتى وصلت المصبان، يعني حتى قربت نركب الطاكسي غادي للمصبان، عاد تفكرت بانني انا ما داياش معايا الجلابه ورجعت جبتها. السلام عليكم، كبار الحمد لله. Saya nak untuk raya boleh? Okey. Esok tak boleh? Alhamdulillah. Sukaina. Saya ada register SIM sana. Terima kasih. Bye. Bye. مياو مياو، عندك مياو الطوموبيل عندك، سير سير سير، عندك يضربك مول الطوموبيل، سير سير سير، عندك، يلا سير. شوف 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 شوف، كترش ياك، واخا عليك كتجي حتى لعند الطوموبيل وكترش. الجو زوين، شو هادي نيتي كوفي زوينة، كتبان غزاله من الداخل من برا. كيدير sorry sorry، كيديروا حتى هما فيلم، كيديروا فيلم، كيفيلميو، تيفيلميو دي كوفي. It's okay, it's okay. I just want look new coffee. Wow. Open already. Oh, open already. Yeah. Hey, hello. You filming what? Oh, Raya content. TikTok. Oh, wow. Short movie. Very good, huh? Short movie. Short movie. Yes. I'm also doing short, long movies. Oh, vlog. YouTube. YouTube. Yeah. Okay, very good. New opening. Oh, okay. Belum lagi iftar. جيت عند هاد الناس لقيتهم تيصوروا، تبارك الله هادشي عندهم زوين، مزال coffee هنايا، شفتوا؟ واو. You can look at the menu over there. اه There's a menu over there. Okay، ها المنيو عندهم. Okay, let's drink one coffee later. I will order latte. You want ice or hot? Coffee latte, ice. Ice. Little bit sweet. Rose! Rose! Come. Rose, have baby here, friends. Come see friends. Come, come, come. Okay. Dah bayar ah? Okay. Coffee. Terima kasih. Thank you very much. Bye. InsyaAllah bagi rezeki banyak. Bye. Salam. Selamat Hari Raya. Okay. Welcome. Let's go, Raz. يلا bye Rose. Say bye bye Rose. Say bye bye. قولي bye bye. هنا كاين الاكل عاوتاني ديال الشارع كيف كتشوفوا، تيقلي جنيوحات ودوك القزيزبات ديال الدجاج. انا تنقول لهم قزيزبات حيت ما عرفتش الصراحه شنو الديل ديال الدجاج. شفتوا كيشوي هنايا، تيصبغوهم بزاف. هنا كاين nasi kerabu مش بالدجاج مشوي، هذاك nasi kerabu كما كتشوفوا، الدجاج ديال البط، الدجاج ديال البط، البيض ديال البط. وكاينه الماكله ماليزيه هنايا كما كتشوفوه بحال هكا. هذا ما عرفت شنو كيدير، بلاتي اجي روز. هذا شنو كيدير؟ تيقلي tofu، يمكن tofu ولا ما نعرف. Tahu ni. Ah, popia. Oh, popia. Popia pakai telur. هذا تيدير نودلز، هانتوما كويتياو تيقل. Where you from? مغربي. Sorry? مغربي. Maghribi. Morocco. Yes. You are influencer from Morocco. You are influencer then. Yes, sikit lah. You promote our food. Yes. مسكين سخون الحال في العافية. خبز، طرف الخبز صعيب، صعيب بزاف. طرف الخبز صعيب والله. الحمد لله والشكر لله. الناس صوص صويا وداك الشيء oyster sauce fish. يطيبوها غير بالدخان، شفتوه القليل ديال الزيت والدخان والكروفيت راه قلاه في الاول وكيديروا ليها بحال هكا. وجدها رز، ها هو غيدير عليها في الورق تاع الموز ديال ال banane. هذا راه ال flan ديال الحليب ديال الصوجه، ال flan ديال الحليب ديال الصوجه كيديروه مع السكر البني. شفتوه هذا تا هو في الابيض. هذا الحليب ديال الصوجه كيصايبوه fraîche، ها هو كيصايبوه هنايا. هذا الحليب مخلط مع السكر وهذاك الحليب الابيض. المهم تيديروه في هاد الجريرات هادو، تيبانو زوينين بحال ديال الجريرات اللي تنديرو فيهم الحليب ديال البقر. اجي روزا، اوه الحلويات. اجي بنتي اجي. I take later, wait. هاد البنت كتبيع الحلويات، تبارك الله ما شاء الله. Chocolate cheese، بغيتيهاش؟ زوينه cake. Thank you. صبات واحد الشيوه دابا غزاله، يلا صبات. انا شنو شريت؟ شريت الروز. دابا نوريكم شنو خديت. عرفتو زوين ورخيص والله العظيم. خديتو ب10.90 رينغت، جوج طروفه ديال الدجاج، فهمتوا؟ يعني هكذايا جوج طروفه ديال الدجاج مع الروز مع ديك la sauce ديالهم، ديك ال sambal ديالهم. صراحه رخيص. هو دابا الثمن ديالو كيدير 7.90. قال لي الا بغيتي تزيدي دجاجه طرف واحد اخر ديال الدجاج غير 3 رينغيت. تعجبت. وصراحه عنده الماكله نقيه وداك الشيء راه صورته لكم قبيله فاش كنت غاديه هكذا كنصور كيقلي الدجاج. وهذا. يلا روزا، يلا ماما، يلا. Yes. يا ربي، عرفتي عييت، سخفت والله العظيم، كنجري حتى عييت. يلا دخلي ماما، دخلي. السيد ما كاينش في الدار، ما كاينه رزان، ما كاين والو. حليت الباب لقيت الدار خاويه، ما لقيت حتى شي واحد، حتى شي واحد ما لقيته. كنصوني عليه غير باش غير يطمني، بغيتو غير يطمني، ما بغاش يجاوبني. قبل ما ندير شي كارثه، قبل ما ندير شي حاجه، قبل ما نمشي نعيط للبوليس ولا شي حاجه. عرفت راه مخلوعه بزاف، عرفت راه شي حاجة كتجري فيا هنايا، ما عرفت ما ندير.